فقال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. اهلا بيكم في فيديو جديد. لو انت مش مشترك في القناه اشترك وفعل الجرس واعمل لايك لعرض المحتوى. لو انت اشتركنا على انستجرام هتلاقي اللينك في الديسكربشن تحت. يلا بينا نبدا. يلا بينا. من كام يوم في الفتره اللي فاتت دي اعلنت السلطات الايرانيه ان كان في مروحه بتقل الرئيس الايراني. المهم ان المروحه دي اتعرضت لهبوط صعب جدا، وده كان بحسب وكاله الانباء الايرانيه الرسميه. وطبعا التلفزيون الايراني حث المواطنين ان هم يدعوا ويصلوا عشان يلاقوا الرئيس الايراني، وكانوا بيقولوا يا رب رئيسي، عشان يجي السفير الاسرائيلي. وده كان في اجتماع الامم المتحده وينتقد مجلس الامن، اللي هو انتوا ازاي واخدين دي احداد على الرئيس الايراني. وصف السفير الاسرائيلي الرئيس الايراني بجزار طهران، وقال للمجلس ان دم الاف الايرانيين في رقبه الراجل ده. وقال ان المجلس اللي معرفش ان هو يوصل لاي اتفاقات او اي حاجه توصل لاطلاق سراح الرهائن بيحيي ذكرى المسؤول اللي هو السبب في ده اصلا. تعالوا مع بعض نعرف مين هو ابراهيم رئيسي. اتولد الرئيس الايراني سنه 1960 وحصل على درجه الدكتوراه في القانون، وده كان من احدى الجامعات الايرانيه. وبدا حياته المهنيه كانه مدعي عام، وده كان في اول الثمانينات. المهم ان هو بدا يترقى في المناصب لحد ما بقى رئيس المحكمه العليا، وده كان في 2019. والسنتين بقى اللي هو قضاهم كرئيس المحكمه اتميزوا بحاجه مهمه جدا، وهو القمع للمعارضه، وغير بقى انتهاكات حقوق الانسان، وده استنادا لمركز حقوق الانسان في قلب ايران ذات نفسها. ما اتكلمناش بقى على الجرايد الثانيه او غيرها. عشان الرئيس يصبح رئيس للايران، وده كان في 2021 بعد فوزه في انتخابات رئاسيه غير تنافسيه، لان هو كان داخل معاه حبه ناس وهميين. المهم ان في كتير قوي من الشعب الايراني ده رفض ان هو يخش الانتخابات، لان هم شافوا انها مسرحيه، وقالوا ان النتيجه اصلا معروفه من قبل ما نخش الانتخابات. وبلغت نسبه المشاركه بتاعت الناس دي ما عدتش تقريبا ال 46 او 48%. نيجي بقى للعقوبات. طبعا احنا عارفين ان ايران متبهدله من كل الدول وفيها قطع علاقات دبلوماسيه وحاجات كتير قوي، وده احنا هنتكلم فيه بس لسه شويه. تعالوا نعرف ايران اصلها كان عامل ازاي. كنا زمان بنسمع عن حاجه اسمها بلاد فارس. هي بلاد فارس دي بقى هي ايران، بقت جمهوريه ايران الاسلاميه، وده كان عام 1970. وده لما ان هم اطاحوا بالملكيه وسيطر الناس اللي هم رجال الدين عندهم على الحكم. الشعب الايراني تقريبا بيبلغ عدد سكانه حوالي 80 مليون، واللي معظمه بيتدين بالتدين الاسلامي بالمذهب الشيعي. والدوله دي بتعد اكبر دوله شيعيه في قلب المنطقه اللي احنا فيها. طبعا احنا عارفين ان نفوذ ايران زاد، وده بعد الاطاحه بالرئيس العراقي السابق صدام حسين. علاقات ايران مع الدول معظمها مشاكل، وتعالوا كده ناخدها دوله دوله. نبدا مع السعوديه. المملكه العربيه السعوديه صاحبه الغالبيه السنيه، واحده من اكبر الدول المصدره للبترول والنفط في العالم، واكثر الدول ثراء او اللي عندها فلوس على مستوى العالم. طبعا السعوديه عارفه ان ايران عايزه تزود النفوذ بتاعها وتزود سيطرتها، وهي ذات الطبيعه الشيعيه على المنطقه. طبعا اللي حصل كالتالي: بعد ما دونالد ترامب عمل شويه مشاكل وفرض شويه عقوبات على ايران، محمد بن سلمان اللي عامل حرب كبيره قوي في قلب اليمن عشان ان هو يضرب الحوثيين، بيقول ان الحوثيين بيتلقوا الدعم من ايران. المهم ان ايران قالت ان الكلام ده ما حصلش. المهم كلمه من هنا على كلمه من هنا على كلمه من هنا، المهم يلا احنا قطعنا العلاقه مع ايران. طبعا زي ما احنا عارفين ان ايران بتعتبر الخصم الرئيسي بتاعها هو امريكا، وكان من اهم الاسباب اللي حصلت في الموضوع ده بالذات هو تدخل امريكا عشان تطيح بوزير خارجيه ايران، وده كان في سنه 1953. طبعا احنا عارفين ان السعوديه حليفه امريكا. تعالوا بقى نبص لدوله ثانيه وهي روسيا. روسيا بتلعب على الوينجين، فهي حليفه للسعوديه وحليفه لايران، بتجمعهم روابط اقتصاديه واجتماعيه وتجاريه جامده جدا. وكمان روسيا باعت اسلحه سواء للسعوديه وسواء لمين؟ لطهران اللي هي ايران. واحلى حاجه في موسكو انها ما بتحبش تشخصن الامور، لان روسيا دايما بتحب تلعب دور الوسيط. طبعا خلينا ما ننساش ان روسيا السبب الرئيسي في اللي بيحصل في سوريا، ولولا الحملات الجويه الروسيه في قلب سوريا واللي زودت نفوذ بشار الاسد ما كانش هيحصل في سوريا والسوريين زي ما كان بيحصل حاليا. وكمان المدعومين من قلب ايران في قلب سوريا. هنبص للكيان المحتل.
على الرغم ان هم اعلنوا ده سنه 48 ما كانش ليهم اي علاقات دبلوماسيه مع الدول العربيه غير مصر والاردن. طبعا زي ما احنا عارفين ايران والكيان الاثنين ما بيطيقوش بعض، وايران بترفض رفض تام بالاعتراف بحاجه اسمها كيان صهيوني اصلا او دوله صهيونيه، ودايما بتحس وبتدعو ان احنا لازم نشيل الكلام ده من على وش الكره الارضيه. وده اللي بدوره خلى بنيامين نتنياهو اللي هو الرئيس بتاع الوزراء بتاعهم يعني ان يقول يا جماعه لازم ما نخليش ايران معاها اسلحه نوويه. وقال برضه نتنياهو ان في دول عربيه كتير بتدعم الكلام اللي هو قاله في ان هم يقللوا نفوذ ايران في قلب المنطقه. تعالوا بقى مع مصر، ما الدنيا بايظه برضه هنا. زي ما احنا عارفين ان مصر كانت بتلعب دايما الدور المحور الرئيسي في قلب المنطقه كلها، ان مصر كانت ليها سياده في اي قرار في قلب المنطقه اللي احنا فيها. طبعا احنا عارفين كلنا الظروف اللي حصلت في الوقت ده، وعارفين ان كان في توتر بين السعوديه وايران، وان مصر فضلت امن واستقرار الخليج بدل من تجنب التصعيد. طبعا دول الخليج، لا قطر والبحرين والكويت جمعتهم علاقات مع السعوديه كويسه جدا، لكن العلاقات بين السعوديه وقطر اتاثرت شويه، وده لما طلبت السعوديه ان قطر تقلل علاقاتها مع ايران. وطبعا احنا عارفين ان مصر والسعوديه والبحرين والامارات فرضوا عقوبات او انقطاع عن قطر، وبدوره ايران راحت موديه شحنات جويه للغذاء لقطر عشان تساعدها في الازمه اللي هي فيها. طبعا احنا عارفين ان الكويت والبحرين مايلين للسعوديه. طبعا زي ما احنا عارفين ان تركيا بتلعب برضو كوسيط وبتلعب على الوينجين، اللي هي علاقتها كويسه مع ايران وعلاقتها برضو كويسه مع السعوديه ودول الخليج. في النهايه كل واحد بيشوف مصلحته فين وبيحاول ان هو يسير الامور عشان تبان انها في مصلحه الجميع، بس هي في مصلحته الشخصيه وبس. بس كده، دي تكون نهايه حلقتنا النهارده. لو عجبك المحتوى ما تنساش تعمل لايك. اشوفك الفيديو الجاي.